اش كاين شريف دينا؟ لا دورو دورو تجي عندنا، اش كاين؟ انا بني نرشح ضد الشهر ديالكم، جيت عندكم انا نمثل الحزب ديال اللمبوط. والبارح جيتي عندنا؟ هذيك البارح كنت في الحزب اخر، كنت في الحزب ديال الطلاضره. دابا الحزب ديال اللمبوط غادي يكون الحزب مزيان ان شاء الله. دينا لا دورو دورو تجي عندنا، تبت راسك في شي حزب عاد اجي عندنا. لا صافي، انا تبت راسي في الحزب ديال اللمبوط. دابا سيدي الا نقول لكم بان غير الحزب ديال اللمبوط ما غيخلي ما يعمل لكم. انتم بعد العيال غتصطابوها، غنعدل لكم la piscine. ما عندنا بو la piscine، دينا بعدا غادخل المال الدار ديالكم. انا ما غنجح ندخل الماء الشهر كامل، وانتم العيال ديال الشهر شني كطلبوا مني نعدل لكم؟ لا، نطلبوا منك تقرب لنا بحال الشهر. ايوا ماشي شي حاجة صعيبة طلبتو، هذاك البحر خصو غير شي حاجة ديال المايله، وها هو هنايا في الداخل هذا الشهر. شوف ابني، قل لباباك، قول له سي عبد السلام يبلغ له السلام، ولا يقول له هو غيعطيه 200 درهم للصوت. البارح قبلنا 300 درهم وما بغاش بابا. 300 درهم عطاكم وما بغاش باباك؟ اه. هاي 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 هاي، وعليا في الصرف هذه، ولكن انت انا غادي نعطيها 300 درهم. قل لي ابني، شحال عندكم ديال الاصوات انتم في الدار؟ حنا عندنا خمسة ذو الأصوات. خمسة الأصوات، خمسة في ثلاثة لا تجي 15، لا تجيكم 150 ألف فرنك. هاك ابني، هذيك باش يعطيهم دابا. دابا قل لي الأسماء ديال الأصوات اللي عندكم. حنا عندنا الصوت ذو الحمار لا ينهق، عندنا الصوت ذو الجدادة لا تقاقي، عندنا الصوت ذو الحولي لا يبعبع، عندنا الصوت ذو الفلالس كي تشوتشو. لا يا ابني يا ابني، الصوت ماشي انا قلت لك الاصوات ديال الحيوانات، الصوت ديال بنادم اللي غيصوت عليا، بنادم بنادم. حنا كاملين عندنا الصوت إلا واحد اللي عيط عمتي زيزون. شوف ابني، انتينا ما غنتفاهموش انا وياك، اعطيني ديك الفلوس ديالي حتى العشية ونجي عند باباك. بابا قال لي اللي عطاك الفلوس ما ترجعهملوش. اعطيني الفلوس ديالي، قلت لك ابني الله يرضى عليك، اعطيني الفلوس ديالي. ما نعطيهم لكشي. وصافي، مشي، انا في العشية غادي نجي عند باباك هنا، غادي تسرقونا ولا؟ وشحال فيك ديال الكذوب، وشحال فيك ديال الكذوب.